السلام عليكم متابعي قناة كود عمراوي مهدي لتعلم السياقة. مرحبا بكم في فيديو جديد وأسئلة جديدة. إذا على بركة الله نبداو الشرح ديال هذه الأسئلة الجديدة لمشابهة لأسئلة الامتحان. إذا على بركة الله، وما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم أي جديد حطينا في القناة، ولايك الفيديو. السؤال رقم 1: يعتبر رفض الامتثال مخالفة جواب 1، جنحة جواب 2، مخالفة كتعرض لغرامة جواب 3، لسحب النقاط الجواب 4. الإجابة الصحيحة هي 2 و3 و4. إلا السائق ما وقفش عند الشرطة، يعني رفض باش يوقف، كتعتبر جنحة ماشي مخالفة، كتعتبر جنحة وفيها غرامة. فيها غرامة من 1200 درهم حتى ل 2000 درهم، وفيها سحب النقاط 2 نقاط. إذا كتعتبر جنحة وغرامة من 1200 درهم حتى ل 2000 درهم، وسحب النقاط 2 نقاط. جواب صحيح 2 3 4. السؤال رقم 2: عدد النقاط اللي كتحيد من رخصة السياقة بسبب المخالفة كيختلف على حسب الخطورة. إجابة 1: على حسب الجهات المختصة لضبطات المخالفة. إجابة 2: على حسب الوقت اللي وقعت فيه المخالفة. إجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 1. عدد النقاط اللي كتحيدوا من رخصة السياقة بسبب المخالفة كيبقى يتختلف على حسب الخطورة ديال المخالفة. إلى المخالفة أقل خطورة راه النقاط كيتحيدوا غير شوية. إلا كانت المخالفة خطيرة بزاف كيتحيدوا النقاط بزاف، على حسب الخطورة ديال المخالفة، ماشي على حسب الجهات المختصة لضبطات المخالفة أو لا الوقت والنهار. إذن على حسب الخطورة ديال هذيك المخالفة. جواب 1. السؤال رقم 3: فيها الطريق الضيقة واللي فيها انعراجات، يمكن لي نشعل في وقت واحد أضواء الطريق وأضواء الضبابة الأمامية؟ نعم. جواب 1. لا، الجواب 2. الإجابة الصحيحة هي الإجابة رقم 1. بالنسبة لأضواء الضبابة الأمامية كنستعملهم في الثلج وفي الشتا وفي الضبابة أولا العجاج. وكذلك إلا كان طريق ضيقة وفيها انعراجات بزاف راه كنستعملوا أضواء الضبابة الأمامية باش كتبان العرض ديال السيارة، وكنشعل أضواء الطريق باش كيبان ليا الطول ديال الطريق والعرض ديال الطريق. ولكن إلا كان جاي شي حد في اتجاه المعاكس كنحيد أضواء الطريق. إذا فاش كيقول لكم طريق ضيقة وفيها انعراجات راه يمكن لكم تشعلوا في وقت واحد الضوء ديال الطريق والضوء الضبابة الأمامية. جواب 1. السؤال رقم 4: ارتكب جنحة الزوير شهادة المراقبة التقنية الدورية، غادي نتعرض لخصم النقاط. الجواب 1. الحجز المركبة. جواب 2. مصادرة المركبة من طرف الدولة. جواب 3. الغرامة مالية. جواب 4. إجابة صحيحة هي الإجابة رقم 2 و4. إلا السائق زور شهادة المراقبة التقنية الفحص التقني راه ما فيش خصم النقاط. خصم النقاط إلا ما كانش عندي الفحص التقني هي اللي فيها خصم 3 نقاط. أما التزوير ما فيش خصم النقاط، فيه الحجز ديال المركبة وفيه الغرامة مالية. والمصادرة ديال المركبة في حالة إلا ما كانش كنتوفر على شهادة تأمين. إذن في هذه الحالة فيها حجز المركبة. إجابة 2. وغرامة مالية. إجابة الصحيحة 2 و4. السؤال رقم 5: أغلب الحوادث المميتة كيوقعوا في المنعرجات. إجابة 1.
في الطريق مسرحة جاوب 2. في العقبات إجابة 3. إجابة صحيحة هي الإجابة رقم 2. الأغلب الحوادث المميتة، يعني الحوادث اللي كتكون مميتة كتكون في طريق مسرحة. علاش؟ ملي كتكون طريق مسرحة السائقين يعني كتبان لهم الطريق مسرحة كيزيدوا السرعة بواحد السرعة كبيرة، هي فين كيكونوا الحوادث المميتة. أما في المنعرجات أو العقبات راه كيكونوا الحوادث وما تيكونوش بزاف وما تيكونوش مميتة بزاف، لأن ما كتكون السرعة وتيكون السائق راد البال كتر. إذن أغلب الحوادث المميتة كيوقعوا في طريق مسرحة. إجابة 2. السؤال رقم 6. نطلب النجدة. إجابة 1. نساعد هاد الجارح يوقف. إجابة 2. نقلو بعيد على الطريق. إجابة 3. نقلو فورا للمستشفى. الإجابة 4. إجابة صحيحة هي الإجابة رقم 1. هنا أنا قدام واحد الحادثة، بالنسبة لهاد الجريح واش غادي نساعدو باش يوقف؟ لا، راه غنزيد نأثر عليه. نقلو بعيد على الطريق؟ لا، ما خاصنيش نغير الحادثة. نقلو فورا للمستشفى؟ لا عاوتاني، راه الإسعاف اللي كتنقلو. إذا شنو غندير؟ غنطلب النجدة فقط. إذا كنطلب النجدة. الإجابة 1. السؤال رقم 7. كنت على حق ملي عاود شعلت ضوء التقابل. نعم جواب 1، لا الجواب 2. نقص من الوتيرة اللي غادي بها. نعم جواب 3، لا الجواب 4. الجواب الصحيح هو 1 و3. هنا أنا غادي في منعرج وكاينه واحد السيارة جاية في اتجاه المعاكس، يعني في هذه الحالة غادي بالضوء ديال الطريق، وحيت أضواء الطريق وشعلت أضواء التقابل، إذن راه كنت على حق ملي عاود شعلت ضوء التقابل، حيت لا خليت أضواء الطريق غنعمي السائق اللي جاي في اتجاه المعاكس. إذن كنت على حق ملي شعلت أضواء التقابل. الإجابة 1. وكنقص من الوتيرة اللي غادي بها، كنقص السرعة اللي غادي بها. أنا غادي ب70 وعندي منعرج اتجاه المعاكس عامر، كنقص السرعة. جواب صحيح 1 3. السؤال رقم 8. باش نزيد ماء التبريد نوضعه في الخزان. رقم 1 الإجابة 1، رقم 2 الإجابة 2، رقم 3 الإجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 3. هنا هاد الخزان رقم 1 كيحتوي على الزيت ديال الفرامل، ورقم 2 الزيت ديال المحرك، ورقم 3 هو الماء التبريد. إذا باش نزيد ماء التبريد كنوضعو في الخزان رقم 3. الإجابة 3. السؤال رقم 9. عدم احترام ممر الراجلين كيتعتبر مخالفة من الدرجة الثانية. الإجابة 1. الثالثة الإجابة 2. كيعرض السائق لخصم النقاط. نعم جواب 3، لا الجواب 4. إجابة صحيحة 1 و4. إلا ما احترمتش ممر الراجلين، ما عطيتش حق الأسبقية الراجلين، راه مخالفة من الدرجة الثانية، فيها 500 درهم ل 1000 درهم، وما فيهاش خصم النقاط، ما كنتعرضش لخصم النقاط. جواب صحيح 1 4. السؤال رقم 10. بسرعة 40 كيلومتر في الساعة مسافة التوقف هي 16 متر. الإجابة 1، 20 متر إجابة 2، 8 متر إجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 2. مسافة التوقف كنضربو العدد في نفسه، يعني غادي ب40 4 في 4 كتعطينا 16، ولكن في حالة إلا كنت غادي ب20 أو 30 أو 40، هاد 3 ديال السرعات
كنضربوا العدد في نفسه وكنزيدوا 4 مترو، يعني غادي بسرعة 40، غنحيد الصفر غتبقى 4، 4 في 4 16، وكنزيد 4 مترو ديال مسافة الحصر هي 20 متر. إجابة 2. السؤال 11، هاد العلامة كتشير لتواجد تقاطع مع سكة حديدية بنفس حواجز. الإجابة 1، بدون حواجز ولا نفس حواجز. إجابة 2، بحواجز أوتوماتيكية. إجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 2. بالنسبة لهاد العلامة هادي راه كتشير سكة بدون حواجز ولا نفس حواجز، يعني ما كاينش حواجز وما كاينش نفس حواجز، يعني الإجابة الصحيحة هي الإجابة رقم 2. السؤال رقم 12، كل يوم في المغرب في المتوسط كاين حوالي 10% ديال القتلى. الإجابة 1، 15% ديال القتلى. الإجابة 2، 25% ديال القتلى. الإجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 3. هنا كل يوم في المغرب بسبب الحوادث العدد ديال الراجلين اللي كيتقتلوا في الطريق أكثر من 25%. عدد الراجلين اللي كيتقتلوا في الطريق بسبب الحوادث هو أكثر من 25%. الإجابة 3. السؤال رقم 13، تجاوز السرعة ب10 كيلومتر في الساعة كيعرض الخصم 2 نقاط. الإجابة 1، 4 نقاط. جواب 2، ما فيش خصم نقاط. الإجابة 3. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 3. إلا تجاوز السرعة ب10 ما فيهاش خصم النقاط، فيها غير مخالفة من الدرجة الثالثة 300 درهم حتى 600 درهم، وما فيهاش خصم النقاط ابتداء من 8 حتى 20. من 8 حتى 20 ما فيهاش خصم النقاط، ولكن لفت السرعة بأكثر من أكثر من 20 يعني ب21 فيها خصم 2 نقاط. إذا لفتنا السرعة غير ب10 و10 كتبدا من 8 حتى ل 19 ما فيهاش خصم النقاط، وكذلك لفت السرعة ب20 ما فيهاش خصم النقاط حتى لفت أكثر من 20. السؤال رقم 14، مسافة الوقوف واش كتبدا من ردة الفعل حتى كتوقف السيارة؟ جواب 1، من الحصر حتى كتوقف السيارة؟ جواب 2. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 1. المسافة ديال الوقوف كتبدا من ردة الفعل، يعني من الإدراك بالخطر حتى كتوقف المركبة، هذه كلها كتسمى مسافة ديال الوقوف. إذا المسافة ديال الوقوف كتبدا من ردة الفعل حتى كتوقف السيارة. جواب 1. السؤال 15، مسافة الفرملة هي مسافة مقطوعة من الفرملة حتى كتوقف المركبة. إجابة 1، من الإدراك بالخطر حتى توقف المركبة. إجابة 2. إجابة صحيحة هي الإجابة رقم 1. هنا كيسولوا على المسافة ديال الفرملة. المسافة ديال الفرملة كتكون مقطوعة من الفرملة حتى كتوقف المركبة. المسافة ديال الفرملة كتبدا من الفرملة حتى كتوقف المركبة. إجابة 1. والمسافة ديال الوقوف من الإدراك بالخطر حتى كتوقف المركبة. السؤال 16، السياقة كتكون خطيرة عند تناول الكحول مع الأدوية؟ نعم. جواب 1. لا. الجواب 2. الكحول مع المخدرات؟ نعم. جواب 3. لا. الجواب 4. الجواب الصحيح هو 1 و 3. السياقة تكون خطيرة إلى السائق تناول الكحول مع الأدوية كتكون خطيرة، وكذلك الكحول مع المخدرات. يعني الجواب صحيح 1 و 3. السؤال 17، في الفترة الاختبارية إلا مشاو لي 2 نقاط واش واجب نقوم بدورة تكوينية؟
نعم جاوب واحد، لا الجواب جوج. واش غتمشد ليه الفترة اختبارية؟ نعم جاوب ثلاثة، لا الجواب ربعة. الجواب الصحيح هو جوج ربعة. في الفترة الاختبارية كتكون عندي 20 نقطة. إلا مشاو لي جوج نقاط راه ماشي إجباري ندير دورة تكوينية، دورة تكوينية إجباري. إلا مشاو لي ثلثي ديال النقاط. واش غتمشد لي الفترة الاختبارية، واش غتزاد الفترة الاختبارية، كنديرو لا، راه كتبقى هي. الجواب الصحيح جوج ربعة. السؤال رقم 18: واش هاد العلامة كتشير المنفذ الخروج من طريق السيار؟ نعم جاوب واحد، لا الجواب جوج. نهاية طريق السيار؟ نعم جاوب ثلاثة، لا الجواب ربعة. الجواب الصحيح هو واحد وربعة. هاد العلامة كتشير منفذ الخروج من طريق السيار. هاد العلامة ما تتقولش ليا نهاية طريق السيار، غير كتعلم باللي كاين واحد المنفذ الخروج. الجواب الصحيح واحد ربعة. السؤال 19: يمكن لي نستعمل هاد المكان للتوقف؟ نعم جاوب واحد، لا الجواب جوج. للسير؟ نعم جاوب ثلاثة، لا الجواب ربعة. الجواب الصحيح جوج ربعة. هاد المسلك خاص بالحافلات، ممنوع لي التوقف فيه أو السير فيه، ما خاصنيش نسوق فيه أو نتوقف فيه. الجواب الصحيح جوج ربعة. السؤال 20: للاستماع للموسيقى بصوت عالي يقدر يشوش على السائق؟ صحيح الإجابة واحد، خطأ الإجابة جوج. الجواب الصحيح هو الجواب رقم واحد. إلى السائق كيسمع الموسيقى وزيد الصوت بصوت عالي راه يقدر يشوش عليه، يعني التركيز ديالو تينقص. إذا صحيح الإجابة واحد.